هل حد منكم قبل كده جه في باله ايه هو الشخص الطيب؟ تعريفه ايه؟ صفاته عاملة ازاي؟ يا ترى في فرق ما بين الشخص الطيب والمحترم؟ ليه الناس بتفضل الشخص القاسي عن الشخص الطيب؟ ويا ترى استغلال الناس للشخص الطيب، اللوم يتحط على الشخص الطيب يعني هو السبب في اللي بيحصل له ده، ولا اللوم يتحط على الناس ان هم مش بيقدروا الشخص الطيب وفاهمينه غلط؟ خليكم معانا لآخر الحلقة عشان تعرفوا أجوبة الأسئلة دي. أهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست ظبط وكلمني، معاكم الهوست ماكسز والكوست دوحة. يعني نبتدي الأول بتعريف الشخص الطيب. الشخص الطيب ده ممكن يبقى ليه كذا تعريف، مش لازم تعريف واحد. يعني أقرب حاجة لتعريفه إن إحنا ممكن نقول طبعا سهل الاستغلال، ما بيقدرش يقول لأ، مش بيعرف يدافع عن نفسه. ممكن الناس تقول عليه إن هو ساذج، ممكن إن هو كمان ما بيرسمش حدود بينه وبين الناس. هو الصراحة أنا رافض إن هو ده يكون معانا الشخص الطيب. يعني أنت قلت الشخص الطيب ده اللي هو اللي ما بيعرفش يقول لأ، اللي ما بيعرفش يدافع عن نفسه، اللي ما بيعرفش يرسم حدود. أنا شايف إن دي كلها أسباب ملهاش علاقة بكون هو طيب ولا لأ. يعني هو ممكن يكون ما بيخشش خناقات، ما بيرسمش حدود عشان هو خايف، مش عشان هو طيب. يعني لو هو عنده الجرأة كافية، هتلاقيه ممكن ياخد حقه عادي. يعني كان في قبل كده مقولة كنت شفتها فيما معناها يعني انت مش طيب، انت بس لسه ما طلعلكش المخالب وكده. هي فكرة إن الطيب مهما مر بظروف صعبة بتحس إن هو صافي النية وصافي القلب والروح، إن هو تحس إن هو متوقع الكويس من الناس دايما. يعني حد يطلب منه مساعدة تلاقيه يساعده، حد وما يقدرش يقول له لأ. يعني بيحس بذنب إن هو لو قال لأ لحد طلب منه مساعدة، ده ممكن يخلي الناس يستغلوه كده. وزائد طبعا يعني عدم رسم الحدود ده حاجة ممكن تخليه الناس تتعدى على خصوصيته وتتعدى على ذاته، هو يقعد ساكت. انا شايف ان انت بتقول يا دوحة مثلا ان الطيب ده ممكن يدافع عن نفسه. انا شايف ان هو ما يقدرش. لو حد طيب فعلا 100% ما بيقدرش يدافع عن نفسه، بيبقى شايف دايما نفسه ان هو اللي غلط، وغيره عنده حق. واخد بالك؟ انا مش متفق مع الكلام ده. ما هو الفكرة يا دوحة، يعني كمثال ايه؟ لو الطيب دافع عن نفسه ده ما يخلوش طيب. يعني واخد بالك؟ الطيب يعني بص اقول لك حاجة، اكيد محدش طيب 100%، صح؟ اكيد هتلاقيه خليط ما بين شخصيات متعددة. ده الواقع. الواحد دايما بيبقى مزيج ما بين كذا شخصية، بس تلاقي في شخصية منهم هي اللي سائدة، صح؟ يعني طيب تلاقي دي سائدة، تلاقي معرفش حد تاني غيره تلاقي السائد عنده ان هو شرير او قاسي. واخد بالك؟ انا واخد بالي من حاجة، ان انت خالط بين الشخص الطيب وبين الشخص اللي عنده ثقة بالنفس، وخالط بين الشخص اللي هو بيعرف يعمل حدود وبتقول عليه طيب. انا مختلف معاك اصلا في تعريف الشخص الطيب. يعني انا مثلا ابويا بيعرف ياخد حقه، هل ده معناه ان هو راجل يعني مش طيب او شرير؟ يعني معظم الناس طيبين، يعني هي بس الناس بتبقى عايزة مصلحتها يعني. الشخص اللي بيعمل خير زيادة، او مثلا مش بيرفض لحد طلب او كده، ده بيكون يعني الاسباب تانية، فاهم؟ بيكون هو برضو عشان عايز يبقى كويس في عين الناس، فاهم؟ دي مصلحة برضو، بيبحث عن المصلحة، فاهم؟ هي فكرة. اديك مثال، يعني افترض حد في الشغل، اتنين بيتنافسوا على ترقية، ماشي؟ وبعدها ايه؟ هتلاقي واحد منهم ايه عايز ياخد الترقية دي بأي طريقة. التاني فجأة كده انسحب وقال لا انا هسيب له الترقية دي. تقدر تقول مين منهم اللي طيب ومين يعني مين منهم طيب؟ السؤال بقى ما يكونش مين فيهم طيب، السؤال هيبقى مين فيهم عبيط مثلا. هي فكرة إن أنا زي ما قلت في التعريف إن الطيب ممكن يتاخد على إنه ساذج. واخد بالك؟ الطيب زي ما تقول كده ممكن حرفيا يستغنى عن حقه لناس غيره. يعني افترض إن أنت مثلا إيه قاعد في طابور عشان مثلا تدخل عند الدكتور، بعدها جه واحد جالك كده قال لك معلش أنا معرفش، ورايا شغل بكرة الصبح، عايز ألحق أدخل. واخد بالك؟ فأنت تقول له ماشي خد دوري. ده يخليك طيب ولا عبيط؟ او بلاش حجة ان هو
وراه شغل الصبح. يعني مثلا قول ان هو ممكن معاه مثلا حد كبير في السن، وبيقول لك يعني ان هو بيتعب لما بيقعد بره البيت مدة طويلة، وبعدها قال لك انا عايز ادخل وبتاع، فانت تقوم تدخله قبلك. يعني ده يخليك برضو طيب ولا عبيط؟ هو كون ان هو اظهر الجانب الانساني ده ما يخليهوش برضو اهبل يعني. هي فكرة ان حد غيره ممكن يقول له برضو طب ما انا برضو ورايا مشوار بكرة، انا برضو قاعد مستني بقالي ساعة. يعني بتحصل الحتة دي ان هو يبقى هو ما كانش عايز ان هو يتنازل عن دوره، فهو فعلا عنده ظروف وعنده هو كمان شغل، او فعلا مستني بقاله ساعة ويقرر ان هو ما يتنازلش عن دوره. ايه علاقة بقى ان هو طيب او لا؟ ده واحد عنده شخصية قوية، من الشر في انه ما يسيبش دوره لحد. ملهاش علاقة اذا كان هو طيب ولا لا. هي فكرة ان ممكن تكون انت مش عندك صفات الشخص الطيب عشان تقدر تحس بطريقة تفكيره عاملة ازاي. يعني ممكن تكون انت شايف نفسك طيب، ممكن انا اكون شايف نفسي طيب، واخد بالك ان الناس يعني ده التناقض اللي موجود في رؤية الناس للشخص الطيب. ان في ناس تشوفه ان هو واحد كويس وانساني عنده انسانية، وفي ناس تشوفه ان هو ساذج. يعني في تناقض ما بين ان الناس ممكن يشوفوا الشخص الطيب ان هو انساني، وفي ممكن يشوف ان هو ساذج. فانت شايف ان هو انهي واحدة من الاتنين؟ كل واحد بقى وعينه يعني، في اللي هيشوفه ساذج وفي اللي هيشوفه شخص عادي يعني. هو بس يحاول انه ما ياخدش برأي الناس، ما يحطش رأي الناس في دماغه. يعني انا بعمل الفعل ده ليه؟ عشان انا شايف ده الصح بس، مش عشان انا مستني الناس تقول عليا حاجة. انا شايف الموقف ده كويس، خلاص هعمله. بس دي القصة كلها. انت قلت انت ممكن يكون ما عندكش صفات الشخص الطيب. لا، انا كان فيا صفات الشخص الطيب ولغاية على قريب. مش بالمعنى اللي انت بتقوله طبعا، انا مش مقتنع ان كنت طيب. لا، انا ما كانش عندي شخصية قوية، ما كانش عندي ثقة خالص. دلوقتي انا بقيت شخص احسن. الفكرة ان لو انت شخصيتك مش قوية، ده مش معناه ان انت طيب. ان انت شخصيتك ما تكونش قوية ده مش معناه ان انت طيب. الطيب زي ما انا قلت ممكن يستغنى عن حقوقه لغيره، ما فيش حدود بينه وبين غيره، صعب انه يقول لأ. الناس ممكن تفتكره ساذج، ممكن ده يوهم من الناس ان هو شخصيته مش قوية. يعني انا اقول حاجة مثلا، انا جيت فترة كنت طيب، يعني اللي هو طيب قوي، واخد بالك؟ تلاقيني من كام سنة كده كان الواحد ممكن تلاقيه دخل في جدال مع حد، واللي بيحصل ايه؟ تلاقي اللي قدامي ده غلط زي ما انا غلطت، او ممكن يكون هو اللي غلط بس وانا ما غلطتش، ومع ذلك تلاقيني اعتذر له رغم ان انا ما عملتش حاجة غلط. عشان ايه؟ عشان ما زعلوش مني. يعني رغم ان هو عمل غلط، انا اللي بعتذر له في الاخر عشان ما خلوش يزعل مني. انا شايف ان، يعني انت شايف ان الطيب ده ممكن ان هو تصرفاته ثابتة، ولا ممكن تلاقيه يطلع منه طفرة كده في وقت من الاوقات؟ انا اقدر اقول لك ان انا لما كنت طيب كان نادرا ما يطلع مني طفرة. تلاقيني فجأة كده باخد حقي واقف للناس وكده. انا لما كنت طيب فترة كنت بالمنظر ده فعلا. يعني كان ممكن حرفيا يجي لي حاجة مش مظبوطة، واقبلها زي ما هي، ما اطلبش غيرها. ممكن ابقى راكب مواصلة ما اخدش الباقي واقعد ساكت، اللي هو لا انا مش عايزة. هو ده كان طيبة ولا توتر اجتماعي؟ اللي هو انا مش هطلب حقي، ده ممكن يكون توتر اجتماعي. ما هو ده اللي بتكلم فيه. انت خالط بين ده وبين ده، انت خالط مجموعة مفاهيم وبتقول بصوا كل المفاهيم دي هي الشخص الطيب. اللي ما عندوش ثقة في نفسه، اللي عنده رهاب اجتماعي، اللي ما بيعرفش يرسم حدود، ده كله طيب. فانا حاسس ان انت بتخلط بين المفاهيم كلها. هي النقطة عندك حق في النقطة دي. ليه بقى؟ لأن فعلا أنا حاسس إن الشخصية الطيبة دي حاجة مصطنعة ملهاش تعريف حتى
رسمي اللي هو الطيب ده عبارة عن ايه، واحنا مجرد بنخمن الطيب ده عبارة عن ايه. الطيب ده يعني في ارض الواقع مش لازم يبقى. بس هي فكرة ايه يعني؟ انت مثلا اخر مرة قلت لحد طيب قلت له انه طيب ليه؟ يعني عشان نوصل للتعريف بتاعه اللي في ارض الواقع. انا ما فيش حد قلت له ان هو طيب قبل كده، بس انا عايز اقول لك ان كل الناس اللي في الشغل معايا مثلا طيبين، ما فيهمش حد شرير يعني. والطيب هنا بالمعنى بتاعها، اللي هو بيتعامل مع الناس باحترام، ممكن تقول ما بيأذيش حد، هو ده طيب يعني. هي فكرة أنا حاسس إن الشخص الطيب عامل زي النايس جاي زي ما أنت قلت من شوية. اللي هو النايس جاي ده عامل إزاي؟ تلاقيه آه كويس مع كل الناس، ما بيرفضش طلب، حد يطلب مساعدة يساعده، معرفش يقوم من مكانه عشان يقعد غيره. أفعال كلها ممكن تلاقيها نبيلة، بس لما بتزيد عن حدها أو لما تتعمل في ظروف معينة تحس إنها بتخليك ساذج، مش نايس واخد بالك؟ ما هي الأسباب دي كلها، يعني ممكن مثلا يكون واحد متضايق إن هو نازل عن دوره لحد مثلا، وهو ما كانش عايز يعمل كده خالص. كويس. أنا شايف إن طيب مش واخد حقه في المجتمع ومظلوم. الناس بتشوفه ساذج فبيستغلوه، مش بيقدروا أفعاله النبيلة. ممكن ده يجبره إن هو يغير من نفسه ويبطل إن هو يكون طيب. وتلاقي الناس دايما من عن تجربتي انا، تلاقيهم ان هم يفضلوا الشخص القاسي اللي هو مش طيب عن الشخص الطيب. يعني انا من وجهة نظري انا قعدت سنين احاول افهم ليه الناس بيعملوا كده، وبعدها يعني توصلت لحتة ان المدردح اللي مش طيب اللي مش واخد بالك الشخص ده زي ما تقول عنده صفات عكس الشخص الطيب. للأسف ممكن تكون إن بتجذب الناس ناحيته، كمثال ان هو بينه حدود وبينه وبين غيره حدود. ان هو بياخد حقه، بيعرف ياخد حقه. عنده شخصية قوية. الشخصية القوية دي يعني الناس شايفاه شخصيته قوية ليه؟ عشان اللي هو مش بيتنازل عن حقه، مش بيتنازل عن دوره، مش بيتنازل عن مكانه. ممكن في بعض السيناريوهات تلاقي الأفعال دي ما تكونش مقبولة اجتماعيا، ومع ذلك الناس تلاقيها محترمة برضه. يعني تلاقوها موجودة كتير قوي في الأشخاص اللي هم عندهم الناس تقول عليهم عندهم كاريزما وبتاع، تلاقيهم عندهم نفس الصفات دي. الناس مش بتحط في دماغها إن هو إيه ده طيب، ده معرفش عمل لي كذا وكذا وكذا، لأن أنت عملت ده بنفسك. يعني ما فيش حد مثلا قال لك اعمل كذا فأنت عملت. أنت في الأول وفي الآخر يا إما عملت ده بسبب خوف، يا إما بسبب إن أنت عايز الناس تحبك. وده ممكن نقول ان هو نوع من انواع المصلحة، يعني ان انت بتكون عايز مصلحتك، بتاخد مصلحتك بس باسلوب مختلف. مش اللي هو تروح تكلم حد وتقول له بعد اذنك انا عايز منك كذا، لا، انت بتقدم خدمات مجانية، فده بيحسس الناس اللي هو ايه، اللي هو ماشي ده طيب. انا لو عوزت منه حاجة بقى هروح اخدها منه بمنتهى السهولة. وده ما يخليش الناس دي وحشة، لان هم عايزين مصلحتهم برضه في الاول وفي الاخر. يعني هي الحياة قايمة على المصلحة. هو ولا مثلا قتلك يعني ولا سرق منك حاجة، ده هو جه وخدها منك وانت عشان بتسيب كل حاجة فسبتها له، حققت له المراد بتاعه يعني. يعني انا كان في واحد اعرفه كان في الجيش معايا، كان عبيط جدا يعني، ما عندوش شخصية خالص، فاهم؟ يعني عارف انا بشبه انا المثال ده دايما ايه، ان حد يكون مثلا ماسك حاجة، فعشان ياخدها منه ما يشدهاش حتى منه، لا هو هيلاقيه فاتح ايده كده كده فيقوم واخدها منه. بشبه الولد ده بكده يعني. لما كنت بقعد مثلا معاه او حاجه كنت ابص الاقيه يقعد بقى يوقع، يقول لك ما اعرفش ده عمل كذا، وده ما اعرفش عمل كذا. فده اثبات بالنسبه لي انا ان الطيبه ما لهاش علاقه بان انت تكون ما عندكش شخصيه قويه. شوف هو اول لما جات له الفرصه ان هو يأذي ناس، استغلها ازاي. دي نظريه عندي،
ان مفيش حد طيب يعني. يعني انا لما بشوف حد مثلا بيقول ده فلان ده على الله حكايته، فلان ده طيب، ببص له نظرة شفقة، اللي هو ايه ده؟ مفيش حد طيب، فاهم؟ اه ماشي، في حد ما عندوش شخصية، في حد ضعيف مثلا، ماشي، دي كلها اسباب، لكن ده ما يخلكش طيب يعني ومحترم او كده يعني. الاحترام والطيبة بيظهروا بتعاملك مع الناس، بتعاملك معاهم وانت قوي يعني، وانت قوي وانت قادر، تمام، بس بتتعامل مع الناس بأسلوب كويس، رغم ان انت قوي وقادر انك تأذيهم وتاخد منهم الحاجة بالغصب، بس لا، انت اسلوبك محترم. هي فكرة إن في تناقض بين الشخص الطيب وإنك عايز حاجة لنفسك. يعني أنت زي ما قلت البني آدمين بطبعهم عايزين مصلحتهم فوق الجميع. بس أنا برضو شايف إن، يعني أنت بتقول برضو إن مفيش حد طيب في الزمن ده. أنا شايف إن فعلا في أشخاص طيبين. يعني ممكن يكونوا قليلين بس موجودين. وممكن يعني ده اللي بيخلي احتمال ان انت تقابل حد منهم يعني صعب، نادرة ان انت تلاقي حد طيب. ممكن يكون اصلا اشخاص كتير كانوا مولودين طيبين واتحولوا لاشخاص انانيين نتيجة الضغط بتاع المجتمع عليهم والتجارب السيئة اللي حصلت لهم نتيجة الطيبة بتاعتهم. الشخص الطيب ده اللي تلاحظوا عليه إن هو بيعمل الحاجة من غير ما يكون متوقع، أو ممكن للأسف بيكون متوقع حاجة في المقابل. يعني الشخص الطيب ده ممكن تلاقيه نوعين: في النوع اللي يعمل حاجة كده لله، في النوع التاني اللي يعمل الحاجة ويكون متوقع من الناس إن هم يردوا له الحاجة دي فيما بعد، وبعدها يتصدم يلاقي ان محدش بيرد له الافعال الكويسه اللي عملها. فالفكره يعني نتيجه الكلام ده، هل نقدر نقول مثلا ان اللوم محطوط على الشخص الطيب، ولا اللوم على الناس اللي مش مقدراه؟ يعني لو احنا قلنا يعني انا دلوقتي زي ما بقول لك بنتكلم عن الشخص الطيب بالصفات اللي انا قلتها يعني. اللي هم على الشخص طيب، انت جيت الحياة دي من يومها وهي كده، القوي هو اللي بياكل الضعيف، فاهم؟ طبعا الموضوع ده اتطور شوية، يعني بقى الموضوع أهدى مع التقدم يعني وكده. فأنت شخص طيب، صح؟ وجربت مرة واتنين وتلاتة وعشرة إنك تبقى إنسان طيب، وإنك تعمل لكل الناس كل اللي هي عايزاها، وتعمل كده خدمات لله وللوطن، والموضوع مش نافع معاك، فاهم؟ طب خلاص، غير بقى أسلوبك يعني. ما تفضلش تعمل نفس الأسلوب اللي كل مرة أصلا بيفشل معاك يعني. هي فكرة إن فعلا الإنسان المفروض يبقى ديناميكي، يعني حسب التجارب اللي بتقابله. يعني قول مثلا أخد على دماغه نتيجة إن هو بيتنازل عن حقه، المفروض يتعلم ساعتها ما تتنازلش عن حقك، الناس هتشوفك ضعيف. فبالتالي يعني خليك محترم ومش طيب. ليه بقى؟ المحترم ده زي ما تقول إيه، مش بيتنازل عن حقه، عارف قيمته في المجتمع، بس في نفس الوقت ما بيتعداش على حقوق غيره ولا بيتعدى على خصوصيات غيره. بيعامل الناس بطريقة كويسة بس في نفس الوقت مش على حساب نفسه. دي الخلاصة، اللي هو تكيف مع الوضع، الظروف اللي بتواجهك، بس ما تخليش الظروف دي تتغلب عليك وتطلعك معقد نفسيا، اللي هو بقى ايه، تقول ده ناس استغلتني عشان كنت طيب فانا بقى ابتدي استغل الناس. لا يعني انت كده بقيت معقد نفسيا ومحتاج تتعالج. انت اللي محتاج تعمله زي ما انا بقول تتعلم من اخطائك، ان انت شخصيتك تبقى قوية، ما تنزلش عن حقك، الكلام ده كله. يعني ده ما يديلكش حق ان انت تعامل الناس معاملة سيئة وكده. عامل كل الناس على حسب هما بيتعاملوا معاك ازاي. يعني مثلا انت بتتعامل مع حد، عملت له حاجة مثلا، بس الحد ده انت لقيته بعد كده ما بيتمرش فيه، طب خلاص، غير بقى الاسلوب اللي انت بتتعامل معاه ده، او غير انت اسلوبك معاه بشكل عام، يعني ما تتكلمش معاه كتير او تجنبه،
انت اللي تتحكم بقى، انت اللي تشوف ده مثلا، ده يستاهل ان انا اعامله كويس، هعامله كويس. ده ما يستاهلش خلاص، ويبقى الموضوع بسرعة. يعني لقيته وحش خلاص غير اسلوبك بسرعة، ما تفكرش كتير. ده اللي يخليك شخص ديناميكي اكتر، اللي هو يعني خليك ديناميكي بالفعل. يعني لما تيجي تتعامل مع الناس، عامل كل واحد بطريقة مميزة غير التاني. الفكرة يعني برضو ما تخليش اللي هو عقد حصلت لك من اشخاص تانيين خالص. قول مثلا انت بتكلم بنت، هتلاقي البنت دي من اول دقيقة تتكلموا فيها تقول لك انا ما اعرفش، في ولاد كتير خانوني في العلاقة، فبالتالي انت كمان هتخوني، واخد بالك؟ وتحط لوم افعال الناس اللي قبلك عليك انت، كأنك انت هتعمل نفس الفعل، واخد بالك؟ الحركة دي بتبقى مستفزة جدا. اللي هو حد يلومك على اخطاء غيرك. يعني انا شايف ان لو حد اتعرض لخيانة كتير او اتعرض لاستغلال، انا من وجهة نظري شايف ان العيب عليك انت. يعني ما اتعلمتش من خطأك في أول مرة، وخليت الخطأ يتكرر مرة واثنين وثلاثة. أصل يعني إيه واحد يقول لك الناس استغلوني كذا كذا مرة؟ يعني إيه كذا مرة؟ أنت معقول يعني أنت ما اتعلمتش خالص من المرة الأولى والتانية؟ يعني كمان في تالتة ورابعة وخامسة. ما تخليش العقد دي تخليك بقى أي شخص جديد تقابله تقوم تتوقع منه نفس الحاجة. لأ، يعني أنت قدامك وقت تتعرف على الشخص الجديد ده، وتعرف إذا كان هو كويس ولا وحش. يعني في اختبارات تقدر تعملها كمان. يعني النقطة اللي بعد دي، ما تتوقعش من حد حاجة. أنا بالنسبة لي عايش بالمبدأ ده، اللي هو إن أنت عشان عملت فعل كويس مع حد، إن هو ممكن يردهولك. يعني أنت لو عايز تعمل فعل كويس، اعمله من غير ما تتوقع من غيرك حاجة. ده هيريحك أكتر من إن أنت تكون متوقع حاجة وفي الآخر ممكن تتخذل كتير قوي وما تاخدش حاجة في المقابل. هو الفكرة ان انت لازم تبقى في الحياة تتلون، عارف زي زي الحرباية. الحرباية. ما تحطش في دماغك ان انت جاي هنا الحياة عشان تفصل بشر على مزاجك انت، بالصفات اللي في دماغك انت. لا، انت بتتعامل مع الناس زي ما هم. يعني ما تفكرش مثلا ان الشخص ده اللي هو يتعامل معاك ان هو هيكون كويس معاك. لا، مش شرط. وبرضه ما تتوقعش ان هو شرير. آه هي فكرة ان انت ما تتوقعش ان هو كويس وما تتوقعش ان هو وحش. انت شوف اللي انت شايفه بعينك ايه قدامك. ماشي، تعامل معاه كويس، ما تتوقعش ان هو حلو، ما تتوقعش ان هو وحش، بس خليك ميال شوية لان هو يطلع وحش. ليه؟ عشان ما تتخزوقش. ده الافضل ليك يعني. يعني مثلا لو الغزال مثلا حطت في دماغه ان الحيوانات كلها طيبة، مش هتهرب، فاهم؟ هي برضه الفكرة في مثال الغزالة ده في حاجة مهمة برضه، إن الغزال نفسه، أقول مثلا أمه ولدته في جنينة الحيوانات بعيدا عن أي خطر أو أي حيوانات مفترسة. ممكن ده يعني حتى في الباندا كمثال. الباندا دلوقتي بقالهم يعني سنين كتيرة منهم مهددين بالانقراض، فعشان كده حاطينهم في محميات. المحميات دي بتعزلهم عن أي خطر عشان ما ينقرضوش. فدلوقتي في مشكلة مقابلة الناس اللي هم حاطينهم في محميات. إيه هي المشكلة؟ إن الباندا دلوقتي منهم بقالهم فترة طويلة متعايشين مع بني آدمين، فممكن يتوقعوا إن كل البني آدمين كويسين، ممكن يتوقعوا إن كل الحيوانات كويسة ومش هيهجموا عليهم. فدلوقتي بيعملوا حركة إن هم يلبسوا البني آدم زي باندا، زي الباندات اللي بيربوهم دول، ويعصوه بريحة باندا، عشان الباندا لما تلاقي البني آدم ده جاي يأكلهم أو حاجة زي كده، يقولوا ده باندا زينا. فبالتالي ما يتأقلموش إن كل البني آدمين هيبقوا كويسين وإن كل المخلوقات بره تبقى كويسة. فده نفس الفكرة بينطبق على البني آدمين. يعني كلما بتحتك أكتر بالناس كلما أفضل لك. قول مثلا حصل لك موقف وحش من واحد أو اتنين، ده ما يخلكش ان انت تعزل نفسك عن الناس. ان اعزالك عن الناس ده هو ده اللي هيدمرك. يعني لازم تحتك بالناس على طول، تتعلم تعرف تفرق ما بين الوحش والكويس. هي دي الفكرة يعني.
الإنسان لما بيجي بيبقى لسه متعلم حاجة جديد، بيبقى في الأول بيبقى مش واخد عليها قوي. بيبقى لازم مثلا اللي هو إيه يتمرن عليها مرة واتنين وتلاتة وعشرة. زي مثلا لما يكون راح يتعلم إزاي يعزف على آلة موسيقية جديدة مثلا، بتلاقيه في الأول ما بيبقاش واخد على الموضوع، بس بعد كده إيه بيبقى الموضوع بالنسبة ليه سهل. ده اللي هيحصل لما تبدأ تتعامل مع الناس واحدة واحدة. هتلاقي نفسك إن أنت بقيت تفهم الناس أسرع. ما بقتش بتاخد مجهود كبير عشان تحاول تفهمهم، او انك انت تاخد حذرك من الخوازيق بتاعتهم. ده يخليك راضي عن نفسك اكتر يعني في التعامل مع الناس وكده. انا عايز اقول ان انا كان في فترة جت كده عليا، اللي هو انا كنت عايز انزل شغل وخلاص، حتى لو الشغل ده مش هيجيب لي حاجة. ليه؟ عشان عايز انزل اتعامل مع الناس. انا قلت قبل كده اني مش بحب اتعامل مع ناس كتير وكده، بس مش طول الوقت يعني، ما يزودش عن حده قوي. هي فكرة زي ما ضحى بيقول، يعني فعلا التواصل الاجتماعي يعتبر مهارة زي التعلم على الآلة الموسيقية. كل ما بتعمل الحاجة كل ما بتكتسب خبرة. طبعا يعني مهارة التواصل الاجتماعي أصعب كمان من الآلات الموسيقية. يعني الآلات الموسيقية عندك زراير محدودة تتعلمها، أو اللي اسمها إيه دي، اللي هو السترنج بتاع الجيتار، معرفش بيسموها خيوط ولا إيه بالظبط، حاجات محدودة بتتعلمها. لكن الاجتماعيات عشوائية أكتر، ممكن يحصل فيها حاجات كتيرة قوي، يعني ما لا نهائية. برضو ده ما يمنعش إنها مهارة في الأول والآخر، وممكن تتعلمها وتبقى ماستر فيها. المهم شكرا لكل واحد اتفرج على الحلقة دي. قولوا لنا في التعليقات إيه رأيكم في الشخص الطيب، يا ترى اللوم عليه ولا على المجتمع؟ وتجربتكم لو في حد طيب بيتفرج علينا يقول لنا إن هو موجود. ومتنسوش بقى تعملوا لايك وسبسكرايب وشير. وبس، باي باي.